زينوا نهار اليوم صحة عيدكم، زينوا نهار اليوم مبروك عيدكم. زينوا نهار اليوم صحة عيدكم وعيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير والأمة الإسلامية كامل بخير وعلى خير، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والستر، وربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال والقيام إن شاء الله يا ربي. كل عام وانتم بخير البنات. على بالي راني retard، عيدت عليكم retard، ولكن الله غالب عليا الظروف ما سمحتليش باش ندير لكم la vidéo ونحطها لكم في وقتها، ولكن هكاك وما نسيتكمش وقلت ولا غير ن partage مع حباباتي la journée تاع العيد كيفاش فاتت ونعيد على العميرات تاوعي. كيما تعودتوا عليا وتعودتوا في العيد اللي فات، قلت لكم بلي انا la journée تاع العيد plutôt تجوز عليا chargée بالبزاف، يعني احنا عندنا فاميليا كبيرة يجوا يتغافروا مع الصباح، نتقابلوا، نتلاقاو ونقصروا et tout، تسمى ما نقدرش ن partager معكم الصبيحه تاع العيد parce que نكونوا غاشي، ولكن نسيي كاش نهار كيفاش ن partager معكم ونوري لكم الاجواء تاع العيد تاعنا كيفاش تكون. المهم البنات كيما شفتوا في la vidéo، كيما بديت لكم la vidéo تاعنا كنت الصباح directement بدينا بهذيك الحلوة تاع الذراري، الله يحلي ايامنا وايامكم ان شاء الله يا ربي. كانت درناهم باش نمدوهم للذراري، كانوا يعمروا فيهم في les sachets كما صورت معاكم. قلت والله ما نراطي مع حباباتي، نسيي نسرق منه ومنه ومنه ونوري لكم la journée كيفاش فاتت. الله غالب ما قدرتش نصور لكم كلش، والله كنت حابة mais ما لحقتش، الله غالب. كيما شفتوا قلت لكم كنت بارطاجيت معكم هذاك الحلوة تاع الدراري اللي كانوا داروا فيها jus gâteau هكا صوالح تاع البنات وتاع الولاد، داروا بنات ولاد. بارطاجيت aussi معكم la tenue ديالي اللي كنت لبستها نهار العيد. كنت شريت هاد الجبيبه اللي كان فيها هاد ال quelques détails، يعني هذاك الطرز، طرز وفيها هكا العقاش هكا خفيف خفيف، les pierres هذوك. aussi كنت درت معها des accessoires هكا خفاف، اللي كنت درت سلسلة ومنيكشات وخاتم وساعة و gourmette كيما راكم تشوفوا. Aussi درت ميك اب اللي كان خفيف وما فيهش بزاف، درت شوية تاع fond de teint، شوية تاع ricils و rouge à lèvres، هذا ما كان. وكيما شفتوا كانت هذه هي اللبسه اللي لبستها مع الصباح. بلا ما نساو الفطور اللي كالعادة والعوايد الجزائريين دايما صبحة العيد، عيد الفطر، دايما يديروا un plat traditionnel. انا ما نكذبش عليكم كنت قلت لهم نبدلوا شوية، نديروا هكا مرقاز ولا هكا صوالح هكا اللي يكونوا خفاف، mais هكاك وغلبوني في الراي وقال لك لا لا لازم نديروا حاجات traditionnelles. كيما l'année passée كنا درنا رشته، السنة قال لك نديروا مسفوف، وصراحة جا بزاف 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 بنين. وهنايا كنت مع الصباح ما حطيتش la table parce que كيما تعرفوا الجمعة ضيقه، وكيما حنا قلت لكم حنا غاشي صباح كامل يجوا يتوا كان نتغافروا في يعني هكا على برا، والعشيه bien sûr اللي راح نحطوا هاد القهيوه ونحطوا les gâteaux et tout. ما نحط مع الصباح، ولكن الجمعة ضيقه وما كانش شكون يشرب، بالخف تلحق 12، alors ديسيديت نحطها مع العشية. كيما شفتوا هنا كنت حطيت هاد ال service، درتو فيه سنيوه كبيرة باش يكفينا كامل، كيما تعرفوا حنا عائلة كبيرة et tout. حطيت معكم les gâteaux تاوعي اللي كنت درتهم، تشارك مقروط بقلاوه اللي كانت جات بنه بنتها الهبال تاع الدنيا. المقروط كيف كيف اللي شاركته معاكم، شاركت معكم sablé prestige اللي كنت درتو ودرتو بزوج انواع. كنت درت فيه هذاك la déco تاع بريستيج، ودرت فيه ثانيك transfert اللي كان transfert السنة كامل يشتكوا منه وكامل خرج لهم flou. انا وحده ثانيك خرج لي ça va pas. قالك كاين premier choix deuxième choix، انا ما عرفتش، l'essentiel شريت directement هكا. La prochaine fois نسقسيو ونجيبو حاجة شابه باش تخرج كيما يقولوا شباب و présentable. كيما شفتو كنت درت sablé recette وحده ودرتو على زوج نواع. Aussi chocolat كيما شاركتها معكم، درت شوكولا بالحليب و chocolat blanc، ودرت لها شوكولا بالحليب اللي خرجت لي كيما الكراميل كيما شفتو. وشنو ثاني كنت درت شارك معاكم اللي زينتو كيما راكم تشوفوا بالريشه، اللي سنا الريشة عاودت ولات tendance من دارا وجديد. درت معكم ثانيك الكعك اللي ثانيك شبحته ولا زينته بحاجة خفيفة هكا في الطرف. كنت حابة ندير فيه les fleurs et tout، mais قلت نبدلو شوية، يعني ما نديروش كامل كيف كيف، au même temps وحده تدي فكرة جديدة هكا ولا حاجة. هنايا تلمينا كامل، شربنا قهيوه بالطبع والشان وعلى قانيها بالحلوه تاع العيد، وبلا ما ننساو الفرحة تاع العيد والدراري وكامل. يعني بسم الله ما شاء الله، كما قلت لكم الله كنت حابة نشارك معكم كل حاجة، ولكن للاسف شغل الظروف ما سمحتليش، وكان الغاشي، en plus انا كنت يعني صراحة تعبانة، راكم تشوفوا حتى لدوكا باش راني ندير لكم في المونتاج تاع la vidéo، وراح نحطها لكم ان شاء الله. وهنايا وليد خويا صغير، وليد اختي plutôt، ربي يحفظه ويطول في عمره، اللي كانت اليوم اذا حطيت لكم la vidéo كانت اليوم l'anniversaire ديالو، هو و mon frère، ربي يحفظهم ويطول في عمرهم. نوجه لهم تحية ونقول لهم كل عام وانتم بالف خير ان شاء الله يا ربي، ويحفظكم لينا. هنا حكمني خالتو عطيني تشارك، خالتو عطيني تشارك، مسكين قعد قلبه غير في ذاك التشارك. وهنا حبيت برك نمد فكرة ولا نمد رايي ولا اي اعتبروها يعني نصيحة ولا حاجة. ما تقولوش ما كاش بنة تاع العيد، ما تقولوش ما كاش بنة تاع الفرح، ما تقولوش ما كاش بنة تاع هذيك المناسبة. لا حبيباتي، يعني مجرد نصيحة ولا اعتبروها نصيحة، لو كان تكون انسانة صغيرة عليا كبيرة عليا قدي في l'âge ولا اي حاجة، فرحي بهذيك المناسبة، وجدي لوليداتك، فرحي وليداتك، فرحي الذراري، فرحي نفسك كأول حاجة، فرحي نفسك بداي بها انتي الاولى، parce que ما كاش حاجة اللي حتزايها à part انتي. كما قلت لكم زهو بالحاجة، يعني نتوما راح تبننوا هذيك الحاجة، نتوما تردوا البنه تاعها. ان شاء الله برك يكون وصل ال message ليكم هكا، باش ما نقولوش يعني نقصت البنه ونقصوا بزاف صوالح. لا بالعكس، حنا اللي نردوا هذيك البنه، حنا اللي نردوا هذيك الفرحة، حنا اللي نعمموا الدار بهذيك الفرحة، وان شاء الله تدوا بالراي تاعي. هنا البنات كنا حطينا عشاء، يعني هذا عشاء تاع deuxième jour، ما شاركت معكم تاع premier jour parce que كنت grave عيانه كما قلت لكم. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ما بقى لي غير نقول لكم سلام.